أعلن عدد من الإعلاميين الخليجيين استقالتهم من وسائل إعلام قطرية شملت الصحف وقناة بي ان سبورت التي كانت تعرف سابقا بالجزيرة الرياضية. الاستقالات شملت كتابا سعوديين في صحف بارزة، كما أكدت عدة مصادر تقديم معلقين ومحللين في بي ان سبورت استقالتهم كالمعلق فهد العتيبي والمحلل نواف الدمياط. وفي ذات الوقت استقال معلقو بي ان سبورت الإماراتيون علي سعيد الكعبي، فارس عوض ومحمد الشامسي، والمحللين سلطان راشد وحسن الجسمي. وتأتي هذه الاستقالات بعد أيام من قرار كل من المملكة العربية السعودية، الإمارات والبحرين سحب سفرائها من قطر. للمزيد ينضم إلينا من العاصمة القطرية الدوحة معلق قناة الدوري والكأس عيسى الحربين. عيسى، مساء الخير. أولا حدثنا عن هذه الاستقالات في صفوف إعلاميين خليجيين من وسائل إعلام قطرية. أستاذ أحمد، أنا سعيد بالحديث لكم والحديث عبر قناة سكاي اللي أعتقد أنها منبر فيه الكثير من المهنية والحيادية، والحديث عن هذا الموضوع أعتقد أنه يحتاج إلى الكثير من ذلك. حسب معلوماتي أن الزميلين العزيزين فهد العتيبي ونواف الدمياط حتى الآن لم يقدم استقالتهم. هذه حسب معلوماتي، لكن ليست معلومات مباشرة بتواصلي معهم أو تواصلي مع القناة التي يعملون بها. بشكل آخر أيضا كما وردتم في الخبر بالنسبة للزملاء الإعلاميين الإماراتيين فهو إلى حد كبير صحيح وكامل في هذا الموضوع. نعم عيسى، كيف هي الأجواء الآن وسط باقي الإعلاميين خاصة على مستوى القنوات التلفزيونية بعد استقالة العديد من الأسماء البارزة؟ حقيقة أحمد، دعنا نتحدث يعني بالكثير من الشفافية في هذا الموضوع. بالنسبة لي وأنا لا أعتقد أنني الشخص المناسب للحديث عن هذا الموضوع، ولكن كرأي وكشخص قريب جدا بالنسبة للزملاء المعلقين الإماراتيين، أنا أعتقد أنه قرار شخصي فيه الكثير من الوطنية لبلادهم، وأنا متأكد بل وهذا ما ألمسه أن الإخوة والأصدقاء والأشقاء والمسؤولين في قطر قد قدروا كل تقدير هذه المشاعر الوطنية. ولعلي أحمد أنا من الذين عشت في الإمارات، وأعرف تماما أن كل شيء في الإمارات من قادة وحكام وشيوخ وأبناء وبنات هذا البلد الجميل هم في بيت واحد، وبالتالي أعتقد أن المشاعر الوطنية تقدر من الجميع، وبالتالي البيت متوحد كما هو شعارهم. نعم. حقيقة شعارا ملموس. بالنسبة للسعوديين هو حسب معلوماتي وكما قرأت عبر الصحف وقرأت أيضا من زملاء صحفيين متواجدين في قطر بأنه تم طبعا إشعارهم بوزارة الإعلام السعودية بالتوقف عن الكتابة للصحف القطرية، وأيضا أشار البيان على أنه عدم الإساءة لقطر حكومة وشعبا. أنا أعتقد أنه بيان فيه الكثير من الحكمة وفيه الكثير من تجنب المشاحنات الإعلامية فيما بينهم. أعتقد أنه قرار وبيان فيه الكثير من الحكمة في هذا الجانب. بالنسبة لنا كمعلقين سواء في القنوات القطرية المختلفة الرياضية حتى الآن السعوديين لم يقدم أحد أي استقالة ولم يصلهم أي شيء رسمي من مثلا وزارة الإعلام السعودية بهذا الشأن. حقيقة كل ما أرجوه وكل ما أتمنى، وهنا الإخوة في قطر مقدرين المشاعر الوطنية،
كل ما أتمناها أن تكون، وهذا أيضا ما أعتقده، أن تكون سحابة صيف وتعود المياه إلى مجاريها. وأنا أتحدث ليس كمعلق في هذه النقطة، إنما كمشاهد حقيقة من المعجبين بالمعلقين الإماراتيين، وأقول أنهم الأميز، وأنهم خسارة كبيرة لأي قناة يغادرونها. ولكن حقيقة أتمنى أن أشاهدهم في جميع البطولات، نتمنى كذلك بالتأكيد. من العاصمة القطرية الدوحة، معلق قناة الدوري والكأس عيسى الحربين، شكرا جزيلا لك.